تعالوا شوفوا غرفتي شلون رتبتها بعد ما لقيت طاق بيها قنبلة. ورا ما قعدت من النوم صليت، طلعت الصوبة، شلت الفراش وخرته على صفحة، وشلت الشغلات الزايدة ونفضت الفراش وبديت ارتب. انتوا اول ما تقعدون من النوم شنو تسوون دائما؟ غرفتكم انتوا تنظفوها لو منو ينظفها؟ المهم رتبت الغرفة، رتبت الچرباية هنا، صفطت البطانيات وشلت المناشف اللي كانوا مشهورين، واحدة على الصوبة واحدة على الباب. رحت وجبت سلاحي وجيت وبديت اكنس بيها. كنست هاي الزاوية، طبعا هاي الزاوية كلش كان بيها تراب، طلع التراب برا، وهذا المكان هم كان بيه تراب، نظفته وخرت الطبلة وخليت الصوبة فوقاها وكنسته، وكنست اللي ورا الباب وطلعت الوسخ برا. هسه رجعت الصوبة وطلعت الغرفة هيج. هسه شنو؟ نجي نطلع ملابس حتى نسبح ونبدل ونروح للشغل. طلعت بنطلون وبلوز وقمصلة، وهسه بعد ما سبحت بدلت ولبست ساعتي ومشطت شعراتي وخليت عطر.